السلام عليكم. نبدأ بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. النهاردة هنبدأ بفيديو جديد عن شرح طريقة تركيب خلاط الدفن السمارت كنترول. عندنا الخلاط ده فيه ده خط البارد وده خط السخن، والجنب ده هنعمل فيه سماعة متحركة، والجنب ده اللي فوق هنعمل فيه الطاسة الثابتة، والجنب ده اللي فيه هنطببه عشان احنا عندنا الخلاط ده باتنين مخرج بس. هنبدأ أول حاجة نركب جلب بسن فيه، شايفين كده جلبة بسن في الجزء اللي فوق، عندنا مكونات الصندوق زي ما انتم شايفين كده، عندنا طبة والبلاستيكات دي لو عندنا جبسون بورد ولا حاجة نثبته في الجبسون بورد. واحنا هنعمل الخلاط بنفس الطريقة دي، هنعمل بنفس الطريقة دي الطاسة الثابتة اللي فوق والسماعة المتحركة، وهنطبق الجزء اللي هو بتاع الجنب عندنا الطبة النحاس هتركب هنا كده، نلف عليها تفلون كده. نبدأ نعرض على بالكوينكي زي ما انتم شايفين كده، ده البارد وده السخن، دي السماعة المتحركة ودي الطاسة الثابتة اللي فوق، والجنب ده الطبب اهو. انتم شايفين كده هنبدأ نوصله في البارد والسخن. اتفضل. خش هنا.
كويس عندك. تعال. لازم نفك الوش ده. انت عندنا الجنبين دول اللي بيتطبقوا. اللي هو الهوت الساخن وسي البارد، ثم نقوم بتركيبها. عشان عندي لما الشركة تيجي تكبس المواسير يكبسوا الخط ده معايا. بعد كده بنركب الوش زي ما انتم شايفين كده. بعد ما ركبنا الخلاط ده، عندنا اليمين البارد وشمال السخن، السماعة المتحركة، الطاسة الثابتة اللي فوق. الخلاط ده لازم بميزان. انتوا شايفين كده لازم بميزان. والسلام عليكم ورحمة الله.